لكن ما الذي يجعل النسبة الذهبية جذابة جداً للعين البشرية؟ تشير الدراسات إلى أن البشر لديهم تفضيل فطري للنسب التي تتوافق مع هذه النسبة، سواء في الفن أو التصميم أو حتى في الأشياء اليومية. غالباً ما نعتبر شيئاً أكثر جمالاً إذا كان يتبع النسبة الذهبية. هذا يعيدنا إلى فكرة النسبة الإلهية، الفكرة التي تقول إن هذه النسبة تعكس شيئاً أعمق، شيئاً روحانياً تقريباً. هل يمكن أن تكون النسبة الذهبية تربط بين العالم الطبيعي والإبداعات البشرية والكون نفسه بطريقة تعكس حقيقة أعمق عن الوجود؟